يخص الشق نتاع الكره، خصنا نفهموا بان اللي تيهم اليوم ماشي هما الاشخاص، ماشي اللي تيهم هو العمل المؤسساتي. اللي تيهم هو ان بلادنا اليوم كتلعب في le carré des grands. حنا 8 على المستوى العالمي. الهدف نتاعنا اننا في كاس العالم ان شاء الله نمشيو بنفس النهج وبنفس المنهجية وبنفس المستوى. المغاربة بفضل السياسة نتاع سيدنا الرياضية وبفضل الشغف والوقوف ديال المغاربة وراء المنتخب نتاعهم غادي يكون دائما يسيروا نحو الافضل، وفي الاوقات القريبة غادي يكون كل شيء الامور واضحة والاليات نتاع هذا السير قد حددت في تفاصيل.